يا هلا بسامر، يا مرحبا. اهلا وسهلا بك سيدي، مية هلا. اي سامر، احكي لنا سويت ما سويت؟ سيدي، كل شيء سويت وبديت اعرف روس اقلام. سامر، يعني اللي عارفه منك انت دخلت بنصهم، وهذا هو اللي نريده. يا سيدي، عف عليك، اصلا انا هسه وصلت مرحلة عرفت المسبب منو. منو؟ سيدي، اذا اقول لك بالاسماء اللي عرفتها ما راح تصدق، لان انا نفسيتي ما صدقت لحد ما تاكدت منه. سامر، انت تاكدت لو مجرد شك؟ سيدي، صح انا عندي مشاكل وعندي اخطاء، ما اقول لك لا، بس ما اذكر يوم ظلمت لي بشر لو اذيت لي بشر. انا اذا ما متاكد 1,000,000% ما اجي واحكي قدامك. سامر، احنا لو ما نعرفه خوش انسان ما دزينا عليك، مو صحيح رائد محمد؟ اكيد سيدي، اكيد سامر نعرفه كل زين. سيدي، انا حاضر للقانون، شو تقولون انا انفذ وياكم. اكيد سامر، هو هذا المطلوب، ولازم يكون تعاون بين المواطن والحكومة. اكيد سيدي، لازم يصير تعاون بين المواطن وبين الحكومة، ودليلها انه انا هنا كاتب كل المعلومات اللي وصلتني. عاشت ايدك. بويه، جايك اليوم بخبر كلش يفرحك. خبر منك ويفرحني؟ يلا ابويا سمعني. اي بويه، انا قررت اتزوج. تتزوج؟ الله ويدك بوي، من باكر اخطب لك. من باكر؟ غير تعرفها من هي؟ اي بوي اعرفها، ماكو غيرها غير اخت قويسم. شنو بويه؟ يا هل قال لك اخطب اخت قويسم؟ يا ابويا تريدها؟ بنت عم من ويره. خسأ، تاخذ وحده ما احكي ويا ابوها 10 سنين؟ بويا، هذا ابن عمك وخلاف بينك وبينه ما بيها شيء. اسمعني ولك كل الزين، او تركيه خليها بذانك، اذا فكرت تاخذ بنت عمك اشقك نصين. ليش هيك بويا ليش؟ انت وابن عمك عندك مشكلة، احنا الشباب شنو ذنبنا؟